السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني الكرام، غنهضروا على المنتخب والتتويج ديالو بالبرونزيه بعد انتهاء المباراة بين اسبانيا بطل الالعاب الاولمبية، وكيتوج بالميداليه الذهبية بالفوز ديالو على المنتخب الفرنسي ب5 اهداف مقابل 3 في مباراة كما كنقولوا هيتشكوكيه، مباراة مثيرة انتهى الوقت ديالها الاصلي 90 دقيقة 3-3، والاشواط الاضافية سجلوا المنتخب الاسباني هدفين. البداية ان شاء الله غتكون مع المنتخب الوطني، وكما غتشوفوا ان شاء الله غنحط لكم شوفوا التتويج ديال المنتخب بالميداليه البرونزيه. اللهم بارك، ويستاهلوا اكثر، وكان بامكاننا ندوزوا للنهائي، للاسف ما دزناش، ولكن الحمد لله كما كنقولوا اللهم ميدالية والمركز الثالث، وكما كنقولوا نرجعوا وحنا في البوديوم افضل ما ترجع خالي الوفاض. وكنتمناو لهم ان شاء الله في المستقبل الكره الوطنية غيكون عندنا مستوى كبير ان شاء الله مستقبلا. معكم محمد، البداية غتكون مع المنتخب الوطني، وكما كتشوفوا التتويج ديال المنتخب الوطني اللهم بارك بالميداليه كما قلنا البرونزيه اللهم بارك، وكما قلنا استاهلوا اكثر. بصراحة كانوا رجال قدموا العاب اولمبيه تاريخية بكل معنى الكلمة، وبصراحة عندنا منتخب مستقبلي كبير ان شاء الله باذن الله، وكنتمناو لهذا الجيل هذا التوفيق. وكما ذكر طارق السكتيوي على انه واد الركراكي يوم امس، على انه هو واد الركراكي في خدمة الكره الوطنية، وقال حتى شي حاجة يعني ما يمكن لا تعكر الاجواء من غير باللي هما كيخدموا باش يفرحوا الجماهير المغربية وكذلك الشعب المغربي كافة. اين حل وارتحل؟ هذا هو التصريح ديال طارق السكتيوي، يعني كما كنقولوا طريقه غير مباشرة من السيد واد الركراكي. غندوزو لهداف الدورة سفيان رحيمي اللهم بارك، اللي كيتوج هدف الدورة بعد كما شفنا اليوم فيرمين لوبيز لاعب برشلونة ماركا اليوم 2 اهداف، كما كنقولوا له عنده 6 اهداف اللهم بارك. هذاك اللاعب هذاك بصراحة لاعب تاريخي، لاعب تا هو لاعب في المستوى، لاعب ديال فريق برشلونة اللي اكتشفوا كما كنعرفوا تشافي هرنانديز. اسبانيا بصراحة قرات فرنسا الكره بكل معنى الكلمة اللهم بارك. شفنا مباراة في المستوى، مباراة كبيرة، نهائي كبير ما عمر في تاريخ الاولمبيات شي مباراة انتهت ب5-3 في النهائي. شفنا مباراة ديال اسبانيا وكذلك فرنسا، مباراة كما كنقولوا في القمه، مباراة في المستوى. وإلا كان داز كذلك المنتخب الوطني كانت غتكون كذلك مباراة في المستوى. احسن 3 ديال الفرق اللي كيلعبوا الكره في الالعاب الاولمبية هو المنتخب المغربي والمنتخب الاسباني وكذلك المنتخب الفرنسي اللي ما خسروش كاع. المنتخب الفرنسي تاهلوا في دور المجموعات بالعلامة الكاملة، 3 الماتشات ربحوهم ب3. المنتخب الاسباني خسر مباراة مع المنتخب المصري، وكما كنعرفوا المنتخب المغربي خسرنا مباراة مع المنتخب الاوكراني، وخسرنا في نصف النهائي مع المنتخب الاسباني. ولكن كما كنقولوا خيرها في غيرها ان شاء الله، القادم احلى والقادم اجمل للكرة الوطنية. وكما كنعرفوا دابا كل التركيز غيكون على المنتخب الاول، كما كنعرفوا كاس افريقيا القادمة غتكون ان شاء الله منظمة هنا في البلاد ديالنا، وكل التركيز كما قلت انا على المنتخب الاول. هاد اللاعبين هذا ديال المنتخب الاولمبي اغلب اللاعبين ديالهم ان شاء الله غيكونوا في المنتخب الاول، وان شاء الله بعد اللاعبين ديال المنتخب الاول كذلك وتزادوا عليهم هاد اللاعبين هذا غتولي عندنا منتخب تاريخي، منتخب غيكون خرافي بكل معنى الكلمة. اللاعبين غيكون بحال الاحتياط، بحال اللي لاعب كما قال والد الركراكي اللي دخل غيقضي الغرض. هذا هو اللي كاين ان شاء الله مستقبلا المنتخب الاول. وكنتسناو كذلك كاس افريقيا اللي غتنظم هنا في المغرب بفارغ الصبر، وان شاء الله القادم احلى كما قلت. والسلام عليكم ورحمة الله، كان معكم محمد.